ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هعمل لكم طريقه بسبوسه ولا احلى ولا اجمل من كده. معايا هنا كيس بسبوسه جاهز اهو. ده 350 جرام. ومعايا كوبايه لبن بدرجه حراره المطبخ. ومعايا كوبايه دقيق، ايوه دقيق، ما تستغربيش يا حبيبتي. كوبايه دقيق. ومعايا دول 80 جرام سمنه انا مسيحاها. عايزه تشتغلي بدقيق السميد اللي هو السايب ده عادي. هنا بقى اول حاجه هعملها الشربات. معايا كوبايتين سكر، ادي واحده ودي التانية، وكوبايه ميه. انزل بيها كده وارفعه على النار. اول ما يبدا يغلي كده هنزل بعصرة نص ليمونه، واسيبه بقى 10 دقايق كده على نار هاديه، نار متوسطه كده لحد ايه ما يستوي يبقى زي العسل كده. هديله تقليبه كده بس زي الفل. هنا بقى جينا فضيت كيس البسبوسه معايا هنا كده. هنزل عليه بقى بكوبايه الدقيق، هنخلها كده زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. الدقيق ده بقى بيبقى فيه كل حاجة، بقى بيبقى فيه جوز الهند وفانيليا وكل حاجات بتاعته. بس انا بحب ازود النكهة شوية، احط معلقة جوز الهند كده، وهحط معلقة نص معلقة بيكنج باودر عشان ما تخليش البسبوسة معايا مكتومة، تبقى هشة كده وجميلة. دي معلقة صغيرة يعني، انا هحط المعلقة الكبيرة نص معلقة. وكان عندي هنا شربات تقيل كده، هنزل بمعلقتين عليه. دي بتخلي البسبوسة برضو حلوة قوي معاكي كده. هنزل بمعلقتين كده. ده شربات تقيلة اهو، انا كنت عاملاه وكان عندي يعني. بس هقلب بقى كل المكونات دي مع بعض كده. اقلب بقى كده، اخلط المكونات دي كلها مع بعض كويس. وبعدين يا حبايبي هنزل بقى بالسمنة. انزل بالسمنة كده. احلى بقى من كيكة الرواني والحاجات دي كلها. دي الطريقة دي هتحبوها قوي. انا نزلت بالسمنة اهو. هقلب بقى كده بطراطيف صوابع، سبت المعلقة. انا بعمل كده بصوابع، مش عايزة اعجن، بصوابع كده لحد لما الزبدة تبقى كلها كده هي والخليط ده حاجة واحدة زي الرمل، زي ما انتوا شايفين كده، زي الرملة المبلولة كده. كل حباية سميد متغلفة بايه؟ بالسمنة اللي انا حطيتها. وهنزل بقى باللبن وبرده معجنش عشان ما تنشفش معايا، بصوابعي بس كده والمها. هتتقلبي بسباتيولا عادي، بس انا بقى ايه، بحب اقلبها بصوابعي كده بالراحة كده، واحدة واحدة. ايوه زي ما انتوا شايفين كده، اقلبها بطراطيف صوابعي. بصوا كده العجينه معايا جاهزه اهي. شايفين القوام بتاعها عامل ازاي؟ وانا معايا صينيه بقى، دي اكبر صينيه في صواني البسبوسه في الطقم بتاعهم. هما بيبقوا 3، دي اكبر واحده وانا دهناها سمنه. عايزه تدهنيها طحينه براحتك عادي، انا بدهنها سمنه كده. ونزلت بالخليط كده معايا. نزلت بالخليط هنا بقى ايه، معايا برضو شوية جوز الهند وشوية سوداني مجروش. هنزل بيهم على الوش، هرشهم كده على الوش كده زي ما انتوا شايفين. اضغط بقى بالراحة، ضغطة خفيفة خالص عشان لما انزل بالشربات ما يعومش المكسرات بتاعتي دي، ما تعومش على الوش كده. ضغطة خفيفة كده. كده جاهزة. هروح بيها على الفرن. والشربات بتاعي كده كده استوى بقى تمام كده. انا مش عايزاه تقيل قوي ولا خفيف قوي، هو القوام ده مظبوط. وعايزه تختبريه يعني، بتحطي صباعك كده على المعلقه وبايدك الاتنين بين صوابعك كده، تضغطي كده وتطلعي بصوابعك كده، بتلاقيه بيعمل خيوط رفيعه كده. كده تعرفي ان هو استوى وبقى تمام. والبسبوسه معايا اهي، طلعتها من الفرن يا حبايبي. شايفين ايه الحلاوه والجمال ده؟ هتدمنيها اول ما تطلع سخنه كده والشربات دافي، انزل بالشربات بتاعنا على طول كده. شايفين يا حبايبي؟ بتشرب الشربات بقى وبتبقى تجنن.
انزل بشوية كمان. احنا مش بنحب الشربات كتير، عايزة تزودي زودي، بتبقى تحفة. ايه الجمال ده. اسيبها تهدى شوية ونقطعها، تبقى ماسكة نفسها كده وحلوة. ومش عايزاها، لو عايزاها دايبة دوب خالص شيلي الدقيق منها. هتشيلي كوباية الدقيق اللي انا حطاها، ممكن تحطي نصها بس. شايفين معايا قطعتها اهي بعد ما هديت شوية، متماسكة شوية كده وجميلة. ورشيت برضو عليها جوز الهند كده، تحفة. لازم تجربيها. اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.